السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رجعنا لكم بولاعة جديدة وفيديو جديد ونصائح جديدة، وتولوا معنا في الطيور ديال البيروش البادجي والروز والفيشر. وراه كاين الاخبار على الطيور وكاينه شي حاجه جديده وشي اخبار غير مفرحه. غنشارك معكم الفيديو، تابعوا معنا الفيديو حتى الاخر. قلت لكم الخوت غنشارك معكم الولاعه. كاينين هاد الوليدات هما الشنايبرات ديال اللاتينو نورمال كما كتشوفوا. راه حطيناهم هنايا في هاد الشرجم هذا، حطيناهم يتشمشوا شويه كما كتشوفوا. راه في صحه جيده اللهم بارك. هانتوما، وكنشكروا جميع المشاركين والمتابعين اللي وصلوا معنا القناه، تجاوزنا 1000 ابوني، وان شاء الله نزيدوا القدام بالولاعه جميع، تعاونوا ببعضياتنا. وكنشكركم كما قلت لكم جميع المشاهدين والمتابعين اللي كيتابعوا الزوجه ديال السيكو. وراه غادي نشارك معكم كل حاجه دخلناها جديده في التربيه ديال الطيور. كما كتشوفوا هادو هما الوليدات، راه حطيناهم يتشمشوا. وكاينه هاد الجويجه هادي، ها هي رينبو تا هي حطيناها تشمش الا بانت لكم. ها هي الخوت كتشوفوا حطيناها شويه تشوف الشمس. الذكر والانثى راه تقريبا قريب ننتجو منهم. انا غنوريكم المكان ديالهم، خليهم شويه راه كيتواكلوا بصحه جيده. غير حطيناهم شويه يتشمشوا، ندخلهم اشعه الشمس. الطيور هاد الايام كيتصابوا بالخمول، داكشي علاش حنايا كنحاولوا ننشطوهم شويه باشعه الشمس. وهاد الذكر هذا كما كتشوفوا الخوت راه كانت ماتت ليه الانثى ديالو، باركه على البيض. الله اكبر، باركه على البيض كما قلت لكم، وماتت ليا ما عرفتش يضربها البرد. المهم راه غادي نشريو ليه الانثى ديالو وغادي نتعرفوا على جميع في الجزء الثاني من الفيديو، وقدر الله ما شاء فعل. وهذا هو الذكر بقى بوحدو، غنشريو ليه الانثى ديالو كما كتشوفوا. هو بريسونطا راه في صحه جيده، والانثى ديالو راه ماتت. عندنا ما ندير. كما قلت لكم الخوت راه حنا كنحتفلوا جميع القناه راه وصلت ل1000 وما يزيد، وان شاء الله نتوفقوا باش كنعطيوكم حنايا كنشاركوا معكم جميع المعلومات، وكنشاركوا معكم الولاعه، وكنتعرفوا على اخبار الطيور وبعض الطفرات ان شاء الله اللي غادي ننتجوا، وكنشاركوا معكم اخبار البادجي والروز والفيشر. وان شاء الله راه غادي نقتنيو ونشريو واحد طفرات ان شاء الله، طيور جديده ان شاء الله نتعرفوا عليها جميع. نخليها لكم مفاجاه ان شاء الله. راه غندخلوا شي طويرات، نبداو ندخلوا بشويه بشويه باش نزيدوا بالولاعه القدام ونستافدوا. وجميع الناس اللي كيحبوا الكالار الزبره الكالوبسات راه حنا ان شاء الله غادي نديرهم ان شاء الله. ما عليكم الا تشتركوا معنا في القناه، واللي ما اشتركش يشترك كما قلت لكم، وتفعيل الجرس والبارطاج، ودعمونا بلي لايك باش توصلكم كل حاجه جديده. اجي نتعرفوا على اخبار الطيور جميع. نطول عليكم الخوت، نتعرفوا بعدا على هاد الجويجه هادي. كما كتشوفوا راه كلشي كيعرفها اللي مشترك معنا، واللي ما مشتركش راه حنا غنعرفوه بهاد الجويجه هادي. الذكر كما كتشوفوا ها هو لاتينو، ها هو. والانثى حنا غنحلوا عليهم نطلعوا عليهم نشوفوا. بسم الله. والانثى راه باركه على البيض. بسم الله. عندنا الزينه ها هي دارت لنا دوره جديده، ها هي تقريبا عندها 7 ديال البيضات كما كتشوفوا، راه قريب يفقس البيض. وان شاء الله الاخبار ديالها راه في الجزء الثاني ان شاء الله. كاين الجزء الثاني في هذا الفيديو هذا باش غادي نجيبوا طيور جداد، سواء الانثى اللي قلت لكم ديال هذاك الذكر ديال الفيشر، وزويجات اخرين ان شاء الله. غادي نحاولوا نقتنيو شي طيور جداد ندخلوها، وغادي نتعرفوا جميع على
اخبار ديال الطيور وكل شيء، جميع التفاصيل غادي نتعرفوا عليها في الفيديو الجاي ان شاء الله. تابعوا معنا الفيديوهات حتى الاخر، قلت لك تابعوا معنا الفيديو كما وريتكم. دكا الانثى داخله قريبه تقص عند البيض، وكاينه الجويجه هذه ديال الرينبو، هذه هي بلاصتها، راني حاطه كما وريتكم في البدايه، حاطه شويه تشوف الشمس. كاينه هذه الذكر فول بادي راه قريبه تخدم معنا، والانثى راه قريبه توجد ان شاء الله. راه حنا متبعين الاخبار ديالهم، شوفوا واش غيعطيونا من الطفرات. الذكر كما كتشوفوا، الذكر والانثى. كاين هاد الذكر هذا ديال الروز او بلاين نورمال عادي، هذا راه غادي نحطوا ليه الانثى ديالو. حنا غادي تتبعوا معنا القصه كيفاش. هذا راه كان مع ذكر اخر، راه كاين في الفيديوهات لتحت تكونوا تعرفتوا عليه. راه بعناه باش غادي نشريو طيور جداد ان شاء الله. وهذاك راه حتى طلع ذكر، وهذا ذكر كما كتعرفوا جميع راه 50 ذكر. غادي نشريو ليه الانثى ديالو، ولا غادي نعطيوه واحد الانثى اخرى. تابعوا معنا الفيديو غنعطيوها ليه ونشوفوا ردة الفعل ديالو. هو راه مدريسي، ها هو مروضو على يدي 50، ها هو كما كتشوفوا. تابعوا معنا. وكما كتعرفوا الخوت هذه جويجه الانثى لاتين والذكر بلدد، ها هو راه قريبه تحط البيض، راه مازال ما حطتش البيضه الاولى كما كتشوفوا. خليوها وغادي نتعرفوا على الاخبار ديالها في الفيديوهات الجايين. وحنا راه كنستافدوا جميع الخوت، واللي باغي يبدا التربيه ديال البيروش راه يبدا التربيه ديال الطفرات عاديه، فهمتيني، ما يزربش ويشري شي فراخ غاليين ولا ساويين الثمن ديالهم طالع باش ما يصيدش. يبدا بالعادي وديك الساعه بشويه بشويه كما كننصحكم. وهادشي راه كتبقى الولاعه بنادم يتولع. كاينه جويجه ديال القيشر هنايا، راه البيض ديالها يمكن ما صلحاتوش لتالي مره، يمكن غنحيدو لها البيض. ها هما نزيدوها واحد 3 ايام ونحيدو لها البيض ونقلبوه، راه قلبناه شي حاجه مخصبه، يمكن لها مات الولد في البيضه والله اعلم. المهم حنا نعطيو واحد 3 ايام وديك الساعه نشوفو واش غنحيدوه باش تبدا دوره جديده. والجويجه هي هذه كما كتشوفوا. نخليهم ونتعرفوا على طيور جداد. كما قلت لكم الخوت، الانثى هذه هي اللي كانت في هذا القفز هذا، راه كلشي كيعرفها. راه حنا حيدناها من هذا القفز، صوبناه وقاديناه. راه غادي ان شاء الله نجيبو شي جويجه ولا شي فراخ اخرين شي شكل اخر. كما كتشوفوا راه حيدنا على البراكه وغسلنا القفز وصوبناه وقاديناه تنكملوه. وغادي الجزء الثاني ان شاء الله غنتعرفوا على الطيور الجداد اللي غنجيبو ان شاء الله. والانثى راه هي هذه. وعلاش حيدنا الانثى من القفز وحيدنا لها من البراكه؟ حيت الذكر كان حتى هو مات ليا. الذكر قدر الله ما شاء فعل. المهم هذه هي الولاعه، ضروري خاص بنادم الانسان يصبر، ضروري ما يضيع في شي حاجه، ماشي ديما بنادم كيربح. هادشي اللي تعلمنا. الولاعه هي هذه، غير حنا كنوفروا لهم المأكل والمشرب ديالهم والادويه. وديك الساعه راه الذكر اللي مات راه ما تنساوش الخوت واحد المعلومه عليه، هو راه الذكر راه الباق 2016. وشوفوا هنايا راه حنا وصلنا في الاواخر ديال 2021 وراه توفى. شوفوا شحال من عام وهذاك الذكر عندي. اما هاد الانثى كريميلو
راه جديدة عندي، حنا نحطوها لهداك 50 ونشوفوها، راه ماشي مدريسية ولكن نشوفو ردة الفعل ديال هداك 50. مكاينش، سمحوا لي الخوت، مكاينش لي يشد معايا، شدو الأنثى. كما كتشوفو الخوت الأنثى هي هادي، ها هي راه كانت حتى هي حاطة البيض حاضنة عليه، وديك الساعة حنايا البيض حيدناه ليها كامل، ما خليناهاش تكمل البيض، لأن الأنثى هجرت البيض بعد ما مات الذكر، هجرت البيض. وهي هذه الأنثى راه في صحة جيدة. نشوفوا ردة الفعل ديال 50 اش غادي ندير معاها، باش مكاينش لي يشد معايا، نحيدو الشرابة ندخلو الأنثى على الذكر ونشوفو ردة الفعل. هانتوما الخوت، خليو الأنثى تطلق شوية ونوريوكم الطيور جداد نتعرفوا عليهم الجميع، بعد ما نشوفوا ردة الفعل ديال 50 شنو غادي يدير مع هاد الأنثى هادي. كما قلت لكم الخوت، راني شريت إناث ديال البادجي في العنوان ديال الفيديو. ها هي أنثى شريناها جديدة، ها هي كما كتشوفوا، راه كانت ماتت ليا ديك الأنثى المريشة اللي كنت شريتها أنا وكاك بهداك الشكل اللي فيها باندي في اللون ديال الذكر هذا. كما كتشوفوا هادو راه تزاوجوا ان شاء الله، راه قريبه ان شاء الله تحط البيض. ها هي كما كتشوفوا تزاوج معاها بعد ما ماتت لي الأنثى، راه تزاوج عاوتاني. جبنا ليه الأنثى هادي، نشوفوا ان شاء الله شمن الشكل غتعطينا. الذكر راه في صحة جيدة، راه قديم عندي تا هو. والأنثى هي هادي اللي شريناها، هي تعرفوا عليها جميع، راه شكل ديالها كتبان دوبل فاكتور. كما كتشوفوا ماشي سبانجل، هادي دوبل فاكتور. المهم راه صحة جيدة. كاين اللي غايقول لي في الكومونتير فول بادي. المهم هانتوما كما كتشوفوا راه باينه دوبل فاكتور، والذكر راه باين. وراه ان شاء الله في الفيديوهات الجايه ان شاء الله غادي نتعرفوا عليهم ونشوفوا فين وصلت هاد الجويجات. وكما كيعرفوا المتابعين والمشتركين القدام، كاين هاد الذكر هذا نورمال، ها هو راه الأنثى تقريبا راه خرجت فقست البيض، خرجوا الوليدات وحدين، ونشوف فين مازال نتعرفوا عليها جميع. لحظة معايا، بسم الله تبارك الله، اللهم بارك. ندخل جوج فروخ خرجت وباقيين عندي 4 ديال البيضات، وهذه راه في الجزء الثاني ان شاء الله غادي نعطيكم الاخبار ديالها ان شاء الله، ونشوفوا فين وصلوا البيض في الفقس ديالو، نتعرفوا جميع عليه ان شاء الله. الجويجة هي هادي، الأنثى هي هادي، والذكر راه نورمال كما كتعرفوا جميع. شوفوا ردة الفعل ديال 50، باقي كاع ما دارتش يا ردة الفعل، ان شاء الله راه يتوالفوا. نوريكم الأنثى اللي شرينا أخرى. كما كتشوفوا الخوت، الذكر هو هذا فيولي بنفسجي كما كيقولوا، ها هو راه شرينا ليه الأنثى ديالو، ها هي راه توالفوا، ها هي الأنثى فول بادي، ها هي راه واجدة شريناها. ان شاء الله الاخبار ديالهم راه في الفيديوهات الجايين نتاعهم كما قلت لكم. صحة جيدة.
حتى هي هذه الشيء. راه بدات كتدخل البريريكا الصندوقه، ان شاء الله نتمناو لهم الخير. كما كتشوفوا راه حنا ما معلقينهم ما والو، حاطينهم في الارض هانتوما كما كتشوفوا، ولكن راه كاين الجولينه جميع الطيور. حلت الغرفه عندي ما كيدخل لها حتى واحد، راه هذه هي الولاعه. انا راه ما كنخلي حتى واحد يدخل الغرفه ديالي ما عدا شي زوار الدراري بحال هكا اللي بغى يشوف عن بعد وياخذ معلومات، واللي جا عندي في زياره للدار راه كنوريه الطيور اللي عندي. وكما قلت لكم الخوت هذا القفز هذا راه ان شاء الله، هذا القفز هذا ان شاء الله راه غادي نجيبو شي جويجه ولا شي طيور جداد غادي نتعرفوا عليهم جميع. انا باقي ما عارفش، ان شاء الله نمشيو نقتنيهم سوق القريعه. كما كتعرفوا راه كنكون كل احد، هو السوق راه كيعمر السبت والاحد، انا راه كنكون كل احد تمايا، وراه معروف تمايا. وراه اللي سول على الزجاجي راه غادي نعرف ليه كنحطها هنايا. وحنا غدا ان شاء الله هو يوم الاحد راه غادي نقتنيو بعض الطويرات وناخذو انت ديال الفيشر كما قلت لكم لهذاك الدكار، ونشريو شي جويجه كما بغات تكون نتعرفوا على الجميع. وهذا هو اللي كاين. هانتوما الانثى وفي فتيره باقي مازال في ردة الفعل، راه في صحه جيده. شوفوا سبحان الله الشكل ديالو. هذا راه في الجزء الثاني ان شاء الله غادي نتعرفوا على التطورات ديالو. يعني غنخليو لهاد الانثى هذه، هاد الانثى هذه كما كتعرفوا واللي ما عمرو عرف عليها شي حاجه راه الذكر ديالها مات، وبات هاد كيفتي هذا زايد عندي وهذا ومات، وحنا جاوجنا عليه. هاد الانثى هذه راه كما كتشوفوا هذه راه حديثه يلاه تقريبا ماشي بزاف باش شريناها. الذكر مات وجبناها حطيناها مع فيفتي، راه في صحه جيده بجوج. والناس نعطيكم واحد النصيحه، الناس اللي يلاه بادين ولا اللي ما كيعرفوش يحاولوا يتجنبوا النوافذ الفراخ الا كانوا ما كايناش الشمس، يتجنبوا البرد. هاد القيته هادي راه كاين البرد راه كيضرب الطيور. وان شاء الله التوفيق للجميع. الجويجه هي هذه اللي قريبه ان شاء الله قريبه توجد لنا هذه الانثى. كما كتعرفوا راه زايده عندي الانثى والذكر راه شاري فوق الباط. كنتمنى الخوت تكونوا تولعتوا معنا في هذا الفيديو. نكتفيو بهذا القدر وانتظرونا في الفيديو الجاي، راه فيه الجديد لا اخبار الطيور والفريخات اللي غادي نشاركهم معكم بعد ما نجيبوهم، وغادي نشريو انثى لهذاك الفيشر اللي قلت لكم. ونتمنوا منه الخير وتحيه للجميع. وكنشكروا جميع المشتركين مره اخرى والمتابعين، وكنشكر كل من ساهم باش يوصل القناه لهذا 1000 ابوني وما يزيد. وكنتمنى التوفيق للجميع وشكرا خوتي. انتظرونا الجزء الثاني ان شاء الله، راه في القريب ان شاء الله الجزء الثاني. غنحاول ما نتعطلش عليكم باش نلوح لكم الفيديو الثاني باش نعاودوا نكملوا ونشاركوا معكم الولاعه كيف ما هي وكيف ما كيحبوا الناس. والله يبارك للجميع. السلام عليكم.